هل صدرك رافض يكبر مهما حاولت تعمل تمارين؟ صدقوني هذا السؤال عم اسمعه من كتير شباب، كتير من الناس بيجربوا كل تمرين ممكن تتخيله لعضلة الصدر، ومع هيك صدورهم بتضل مسطحة وما عم تتطور. الامر محبط كتير، وكتير منهم بيتجنبوا انه يلبسوا تيشيرتات ضيقة او حتى يشلحوا قمصانهم. بس الخبر الحلو انه في حل لهي المشكلة، لانه خلال الفترة الماضية لاحظنا على عدد كتير من مشتركينا تطور غير عادي بعضلة الصدر، لدرجة انه بعضهم حصل على علامات تمدد من النمو السريع، او مثل ما بنسميها التشققات اللي بتصير هون. وكل هذا صار بس لما ركزوا على تمرينين اساسيين بيناسبوا بنيتهم الجينية. وانتم اعملوا هالتمرينين صح، وانا بضمن لكم انكم رح تشوفوا نفس نمو الصدر يلي شافوه المشتركين عندنا. لهيك تابعوا معي هذا الفيديو للنهاية، لانه ما رح ابخل عليكم بالمعلومات يلي قدمتها مع المشتركين عندي. وجهزوا لكم كوب قهوة محترم او مشروبكم المفضل يلي انتم بتحبوه، ويلا خلينا نستمتع ونتعلم.